بس في شغلة حلوة بدي أخبركن إياها. قلت لأني بتستاهلوا، بما أني أنا غايب وأنوزة غايبة ومريض أنا، يعني ناس بتتحد معي. طب أنا مريض، أنت شو عليكي؟ اطلعي افتحي لايفات، نزلي كذا. لا، اتحاد. فبما أني أنا مريض معي قريب، يعني لا تخافوا، بس أنا قريبي دايما بيجي ثقيل، يعني لأني ما بعرف، بيضربني من فوق لتحت، حتى ظفر إصبع إجري الصغير بيوجعني، تخيلوا. فالخبر الحلو إنه الحمد لله رب العالمين طلع النوسة ما معها التهاب كبد ولا أنا، يعني معها شوية التهابات خفيفة ونقص فيتامين بي 12. فالحمد لله يعني الأمور باللوز، ما في شي خطير. قلت بخبركن هيك يعني، عرفتوا بما إني غايب عليكم، فإنه خلص يلا خدوا هذا خبر حلو انبسطوا. بعرف لأني صار عطوني روح جيب التحاليل، التحاليل اليوم إجوا لحالهم، هو ما بيروح حدا بيجيبهم، بيبعتولنا إياهم ويدق لي الدكتور بيقول لي كذا كذا، لأني صرنا ب2027، عرفتوا.